علي خذها واطلع برا يا زلمة. اجى الوقت واليوم المناسب لاعمل فيك يا احمد ابو سنين المقلب اللي صار لي اسابيع بخطط له. مرحبا معلم، كيفك؟ معلم، العقود اللي اعطيتك اياهم. قلت لك هحط لك اياهم الصباح. عم رن على صاحب الحمار، مرة قلت له بدي اياه اجار من عنده، ويعني ان شاء الله يا رب انه تزبط الامور. هاي الحمار وصل اخيرا. بس بدي منك تنزل لي الحمار بس على باب البيت لهنيك، تمام؟ بس طلع لي على الدرج. بيطلع على الدرج. الله والله انه كفو كفو. هاي مجهز لي العقود هون قال. الزلمه ما عم يمشي. عم جايب لك حمار بده يتحمم، ريحته طالع الحمار. جبت لك اياه. شو مشيت؟ بس خلينا نحمم دش عندك، الله يخليك. علي ما حدش يدخل ويطلع. لك دش دش والله، دش دش دش. اسمع والله انه حلو. يلي حابب يحضر المقلب كامل يروح على قناة اليوتيوب، موجودة في أول comment.